بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجي. وادخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وخاتم النبيين وأكرم الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. وفرج على المسلمين يا قوي يا متين واغفر شر الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لحيينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام ومن توفيتنا منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تذلنا بعده برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصره مع نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انصره مع نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تحت لوائه غدا وارزقه من حوضه صلى الله عليه وعليه وسلم شربة هنيئة لا ندمع بعدها أبدا. وارزقه شفاعته صلى الله عليه وعليه وسلم. وادخله جنة الفردوس الأعلى بشفاعته صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. أستغفر الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إني أسألك علما نافعا
ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجي. وادخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وخاتم النبيين وأكرم الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. وفرج على المسلمين يا قوي يا متين واغفر شر الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لحيينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام ومن توفيتنا منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تذلنا بعده برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصره مع نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انصره مع نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تحت لوائه غدا وارزقه من حوضه صلى الله عليه وآله وسلم شربة هنيئة لا ندمع بعدها أبدا. وارزقه شفاعته صلى الله عليه وعليه وسلم. وادخله جنة الفردوس الأعلى بشفاعته صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. أستغفر الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.